استلم، يسلم عليه ويزيد يسلم عليه فوق ذكره. الله لا يوفقكم. هذا الديانة ما قد سمعنا بها من يوم خلقت، أن شيخنا نسلم فوق ذكره. الله يا شيخ، يعني لو كان قال لك أبى أمسك بتوافق؟ وبيوافق والله، ما عنده مانع صدقني. يمسها الشيخ ذاك هذا على طول يهرهرن بعقلنا. توقعاتهم كذا. الله الله، بتاعك اللحية وذاك الشنب تدني وتسلم فوق ذكره. ما بالصوت الشيخ، هو الشيخ كله يبغى له مسيس في روحه. هذه ديانة. استلم، ها شوف كيف يسلم، ها زاد دن اسفل. ايوه شوف اخي عليكم هذا القربان. ها شوف دني مرة يعني يرفع مقامه عن الزب. استلم الثاني، هاي خذ ياك مرة ويستعطفه عشان يسلم على ذكره. الله يجعلك حائمة يا شيخ، ان الله يهب لك حائمة. ها شوف سلم، ما بالصوت مطوع كلهم يمسكون سرع يسلمون فوق ذكره، يحبون جهدا. سلم، ايوه اركض دنه، سلم، ايوه. كان احتفش الشيخ مرة واحدة ويقبعون هذول في اقر عشان يقدرون يلحقون ويسلمون عليه. استلم دن، سلم وانت حمار. الله يفضحك. ها الله يلعنكم في هذه الشوارب. عاد بها ديانة ولا عاد بها ولا حب، خلاص انا مطوع سمكة.